السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ معاكم زميلتكم دينا طارق، فرقة تالتة. هنتكلم مع بعض دلوقتي عن سيكشن بعنوان الهيرنج. انا عارفة ان احنا خدنا محاضرة بالعنوان ده، عرفنا فيها تركيب الاير، وعرفنا ايه الميكانيزم اللي من خلاله تقدر موجات الصوت توصل لنا علشان نسمعها. دلوقتي هنعرف اهم التستات اللي احنا ممكن نستخدمها علشان نعرف اذا كان الشخص ده نورمال ولا عنده مشكلة في السمع، وايه اهم المشكلات اللي ممكن تكون عنده. قبل ما نبدأ بس ندعي لزمايلنا بالرحمة، ربنا يتجاوز عن سيئاتهم جميعا. حابة ان نبدأ السكشن بقصة صغيرة. بطلة قصتنا هي البنوتة الصغيرة دي. بنوتة بتلعب باللعب بتاعتها عادي. في يوم من الأيام لقينا البنت دي ماسكة ودانها وعمالة تصرخ من كتر الوجع: يا ماما يا ماما الحقيني. مامتها جت على الصوت تبص في ودانها ما تلاقيش أي حاجة، فافتكرت إن البنت ممكن تكون بتتدلع، فما اهتمتش بالموضوع. شوية والأم نادت على بنتها، البنت ما بتردش، فالأم قلقت قوي، هو حصل لها إيه؟ راحت عشان تشوفها، لقيتها قاعدة في مكانها عادي وقاعدة بتلعب. طيب هو انت ليه ما بترديش عليا؟ قالت لها: ماما انا اصلا ما سمعتكيش. فالام اتضايقت اكتر وافتكرت ان البنت ممكن تكون بتطنشها او بتكتب عليها. اتكرر الموقف مره، في التانية، في التالتة. من هنا الام حست ان في مشكله حقيقيه، وقررت انها تاخد بنتها ويروحوا للدكتور. لما راحوا للدكتور بدأ ان هو يفحص ودانها ولقى المنظر ده. ايه اللي حصل؟ البنت كانت بتلعب بخرز، فالخرزة منها قامت دخلت في ودانها سدتها تماما، فهو ده اللي عمل لها مشكلة في السمع وعمل لها بين شديد جدا. طيب ايه المشكلة اللي عند البنت دي وايه التستات اللي احنا استخدمناها؟ ده اللي هنعرفه دلوقتي. هنتكلم عن ايه؟ هنعرف يعني ايه اصلا الديفنس، وايه types of deafness، وايه التستات اللي احنا ممكن نستخدمها. طيب نبدأ بأول حاجة معانا اللي هي definition of deafness. يعني ايه الديفنس؟ والله الديفنس يعني الشخص ده عنده مشكلة في السمع. والله المشكلة دي إما إنها تكون بشكل بارشيال، إن أنا سامع أصوات وشوية وأصوات تانية مش سامعهم، أو إن هو يحصل complete loss of hearing، إن أنا مش سامع كل الأصوات. يبقى يعني إيه deafness؟ decrease في الهيرنج acuity، يا إما بشكل بارشيال أو بشكل complete. طيب ما تفكرينا كده، هو إحنا كنا بنسمع إزاي أصلا؟ أنا مش فاكر. تعالى نفتكر. إحنا كنا بنقول إن الإير عندنا عبارة عن 3 أجزاء: الأذن الخارجية اللي هي الاكسترنال إير، والأذن الوسطى اللي هي الميدل إير، والأذن الداخلية اللي هي الانر إير. وكنا بنقول عشان نسمع كان الصوت ممكن يتنقل بطريقين: طريق اسمه الاير كوندكشن، وطريق تاني اسمه البون كوندكشن. طيب ايه دول؟ الاير كوندكشن معناه انتقال موجات الصوت عن طريق الهواء. اللي بيحصل ان موجات الصوت كانت بتتنقل اهي وبتتجمع عن طريق الاوريكل وتدخل فيه الاكسترنال اوديتري كانال لحد ما توصل للاير درام اللي هي طبلة الاذن اللي كانت بتفصل ما بين الاكسترنال والميدل اير. بعدها موجات الصوت تدخل في الميدل اير عن طريق الاوسيكلز الموجودة دي، كانت بتتحرك فكان بينقل الفايبريشن وتوصل بعدها للانر اير. موجات الصوت كانت بتتنقل من خلال اللي هو الكوكيلا اللي هي قوقعة الأذن، وبعدها بتوصل من خلال الكوكيلر نيرف أو اللي هو الأوديتري نيرف، النيرف المسؤول عن السمع، وكان يودي موجات الصوت دي فين؟ للكورتكس علشان تستقبل موجات الصوت دي وتقدر إنها تفهمها. الطريق الطويل قوي ده اللي احنا كنا بنسميه اير كوندكشن، اللي هو انتقال موجات الصوت عن طريق الهواء. طب في طريق تاني؟ في طريق تاني. ايه هو؟ اللي هو البون كوندكشن. بون كوندكشن يعني معنى كده ان موجات الصوت هتتنقل عن طريق البون. هتتنقل عن طريق البون. طيب هتتنقل ازاي؟ بنلاقي ان احنا لو جينا حطينا مثلا اسمه ايه يا ربي، الهيدفون، حطيناها على الماستويد بروسيس اللي موجوده ورا ودنا، هنلاحظ ايه؟ ايه ده انا سامع صوت. هو الصوت ده اتنقل ازاي؟ اصل الصوت ده اتنقل من خلال البون بتاع السكال، وصل بسرعة للإنر إير، ومن خلال الكوكيلر نيرف راح لفين؟ راح للكورتكس. يعني من البون للإنر إير. من البون للإنر إير. يعني معنى كده إن هو ما عداش على الإكسترنال ولا عدى كمان على الميدل إير. إيه ده طريق مختصر. ده واضح إن هو طريق حلو جدا. هو طريق حلو. طب أمال إحنا مش بنسمع بيه ليه؟ ليه يعني بنسمع بالإير كوندكشن؟ أصل أنا عندي الطريق اللي هو الإير كوندكشن ده، بالرغم إن هو طويل جدا، إلا إن هو الصوت فيه بيكون أوضح وأقوى. طب ليه الصوت فيه أوضح وأقوى؟ مش إحنا قلنا في الإير كوندكشن الصوت كان بيعدي على الميدل إير اللي إحنا كنا بنقول عليها إيه؟ مركز تضخيم كده.
طيب مركز تضخيم ليه؟ اصل كان فيها ميزتين. الميزه الاولانيه انها كان عندها الاوسيكلز دي، ودي اللي كان ليها دور في تضخيم الصوت. كمان عندي الفرق في الدايمتر ما بين التمبانيك ممبرين والاوفال ويندو. كان التمبانيك ممبرين اكبر بكتير قوي من الاوفال ويندو، فده كان ليه دور هو كمان في تضخيم الصوت. فعشان كده الاير كوندكشن اللي يقدر يعدي من خلال الميدل اير ده هو اللي كان بيحصل فيه تضخيم في الصوت. ولكن البون كوندكشن لا، ده كان بيوصل للانر اير على طول، ما كانش بيعدي على الميدل اير. علشان كده البون كوندكشن مش بيحصل فيه تضخيم للصوت. طيب لا، انا مش مصدقاكي، اثبتي لي. تعالى نثبت. هات برضو الهيدفون بتاعتك وقوم حاططها على ودانك، هتسمع فيها صوت صح؟ طيب انقلها وحطها على الماستويد بروسيس اللي ورا ودانك على طول. هل الصوت نفس الوضوح ولا لا؟ لا، احنا هنلاقي ان احنا سامعين الصوت عادي، ولكن الصوت اضعف كتير قوي. طيب ليه؟ علشان مركز التضخيم اللي احنا اتفقنا عليه اللي موجود في الميدل اير ده، فده اللي بيخلي الاير كوندكشن اقوى من البون كوندكشن. تمام. طيب تعالوا نشوف الكلام ده. اختصارا للوقت عملناه في صورة مستطيلات. المستطيل ده بيعبر عن الاكسترنال اير، وده الميدل اير، الانر اير، وده اللي هو الكوكيلر نيرف اللي هو رايح للكورتكس. تمام. واتفقنا ان احنا عندنا طريقين، طريق اسمه الاير كوندكشن وطريق التاني اسمه البون كوندكشن. طيب احنا عندنا ده شخص نورمال عادي. لقينا ان موجات الصوت اللي بتتنقل عن طريق الاير كانت بتمشي ازاي؟ بتعدي من خلال الاكسترنال اير، وبعدها الميدل اير، وبعدها تعدي ليه من خلال الانر اير لحد ما توصل للكورتكس. صح كده؟ ده اللي هو الاير كوندكشن. طب البون كوندكشن لا، ده كان بيعدي من خلال البون اللي في السكال ويروح بشكل دايركت للانر اير. صح كده؟ ومن الانر اير طبعا للكورتكس. وكنا بنقول لو انا شخص نورمال هسمع افضل عن طريق الاير ولا البون؟ لا، كان عندي الاير اكبر من البون. ليه؟ علشان مركز التضخيم اللي قلنا عليه موجود في الميدل اير دي. صح؟ طيب ده كده لو شخص نورمال. طيب لو انا عندي مشكله، والله المشكله دي اما انها تكون في الاكسترنال اير، او مشكله في الميدل اير، او حتى مشكله في الانر اير. كل واحده من دول لقينا ان ليها وصف خاص بيها. طيب تعالوا نشوف كده مع بعض. دلوقتي ده جالي شخص لقيت ان هو عنده مشكله في الاكسترنال اير. الميدل اير هفترض انها سليمه دلوقتي. تمام. الاكسترنال اير لقيت عنده فيها مشكله، والميدل اير سليمه، والانر اير برضو سليمه. طيب تعالوا نشوف مين هيتاثر، الاير كوندكشن ولا البون كوندكشن. والله الاير المفروض ان هو هيجي علشان يعدي من خلال ايه؟ الاكسترنال اير، يلاقي الطريق قدامها مسدود ما تعرفش تعدي، فيحصل صعوبة في انتقال موجات الصوت عن طريق الهواء. فايه اللي يحصل؟ الاير كوندكشن يقل. طيب تعالوا كده نشوف البون. والله البون كوندكشن هيعدي من خلال البون اوف السكال ويروح للانر اير على طول، ومن الانر اير هيروح للكورتكس. هل انا واجهت اي مشكله في الطريق بتاعي؟ لا، ما واجهتش اي مشكله. فبالتالي البون كوندكشن لما اجي اشوفه هنلاقي ان هو نورمال. طيب لو جيت سالتك احنا خرجنا من ايه بالموضوع ده كله؟ خرجنا ان انا عندي الاير كوندكشن هيحصل فيه نقص، والبون كوندكشن كان نورمال عادي. طيب انا جيت ابص على شخص لقيت ان البون بتاعه لقيت ان هو سليم عادي ما فيهوش حاجه، ولكن الاير كوندكشن كان عنده مشكله. طيب تفتكروا الشخص ده هيسمع افضل بالاير ولا بالبون؟ لا طبعا هيسمع عن طريق البون. فهنلاقي الشخص ده عنده البون اقوى من الاير. فلو جينا نحط السماعه على ودانه مره وعلى الماستويد بروسيس مره هنلاقي ان الصوت واضح واقوى في على الماستويد بروسيس اكتر من ودانه. متخيلين؟ طيب ليه؟ اصل الطريق خلاص بقى مسدود، اللي هو بتاع الاير كوندكشن ده بقى مسدود، فموجات الصوت ما بقتش عارفه انها تعدي. الحاله دي بنسميها ايه؟ بنسميها conductive deafness. تمام. طيب تعالوا نشوف حاجه تانية كده. جالي شخص تاني لقيت ان انا عنده الاكسترنال اير بتاعته كانت سليمه، الميدل اير كانت مسدوده، والانر اير كانت سليمه. تعالوا نشوف مين هيتاثر. الاير كوندكشن هنلاقي موجات الصوت هتيجي تحاول تعدي من خلال الاكسترنال اير هتلاقي الطريق سليم عادي فهتنفع تعدي. تيجي تعدي من خلال الميدل اير لا، هتلاقي الطريق واقف هنا فمش هتعرف انها تعدي، فهيحصل صعوبة في انتقال موجات الصوت عن طريق الهواء. ايه اللي هيحصل؟ الاير كوندكشن هيقل. طيب تعالوا نشوف البون كده. البون كوندكشن كان بيعدي من خلال البون يروح للانر اير، ومن الانر اير للكورتكس. هل واجهت اي مشكلة؟ لا، ما واجهتش اي مشكلة.
فمعنى كده ان البون كوندكشن ايه؟ نورمال. ده نفس الحاله اللي فاتت، نفس الحاله اللي فاتت. فالشخص ده هنلاقي ان هو عنده البون اقوى من الاير، وبرده بنسمي الحاله دي conductive deafness. طيب لو انا جيت دلوقتي احط تعريف للconductive deafness هقول ايه؟ والله هي حاله مرضيه بتحصل فيها مشكله يا اما في الاكسترنال اير او في الميدل اير، بحيث انها بتاثر على الاير كوندكشن، ولكن البون كوندكشن عندي بيبقى نورمال. فالمحصله النهائيه بنلاقي ان الشخص ده بيسمع عن طريق البون افضل من الاير. ده اللي هو مين؟ الكوندكتيف ديفنس. ده اول تايب من الديفنس. طيب تعالى نشوف حاجه تانية كده. دلوقتي انا جاي شخص لقيت انه عنده الاكسترنال اير سليمه ما فيهاش حاجه، الميدل اير سليمه برضو، بس جينا نبص على الانر اير لقينا ان فيها مشكله، سواء بقى كانت في الكوكيلا او كانت في الكوكيلر نيرف. طيب تعالى نشوف مين هيتاثر كده. ادي موجات الصوت اهي، الاير كوندكشن هيجي يعدي من خلال الاكسترنال اير سليمه فهيعرف يعدي، الميدل اير برضو سليمه فهيعرف يعدي. يجي يدخل عند الاير الانر اير يلاقي ايه؟ يلاقي الطريق مسدود قدامه، ما يعرفش ان هو يكمل، فبرضو هيحصل صعوبه في انتقال موجات الصوت عن طريق الهواء، فالاير كوندكشن هيقل. طيب تعالى نشوف البون كده. هيعدي من خلال البون ويوصل بشكل دايركت للانر اير، هيلاقي الطريق برضو قدامه مسدود، مش هيعرف يعدي، فهيحصل ايه؟ هيحصل نقص في انتقال موجات الصوت او صعوبة في انتقال موجات الصوت عن طريق البون، فهنلاقي البون كوندكشن هو كمان قل. ايه ده؟ الاتنين قالوا؟ الاتنين قالوا. يبقى في الحالة دي ايه اللي هيحصل؟ هنلاقي ان الاير والبون الاتنين بقوا اقل من النورمال، لان الاتنين اتأثروا. ولكن معلومة مهمة جدا، ان بالرغم ان الاتنين اقل من النورمال الا ان مازال الاير اكبر من البون. طيب ليه مازال الاير اكبر من البون؟ لان انا من الاول اصلا وانا بقول ان الاير اقوى من البون، فانا لما اخصم منهم نفس الحاجه فهيفضل برضو الاير اكبر من البون. لا مش فاهم. تعالى اقولك. احنا هنفترض ان الاير مثلا ب100 مع 100، تمام، والبون كوندكشن معاه 10. طيب خدت من كل واحد فيهم 5، هيتبقى كام؟ والله الاير هيتبقى معاه 95 والبون هيتبقى معاه 5. ايه ده الاير اكبر من البون؟ الاير اكبر من البون. ليه؟ لان انا عندي من الاساس الاير اكبر من البون بسبب مركز التضخيم، فلما اخصم منهم نفس الحاجه فما زال برضو الاير اكبر من البون. طيب الحاله دي احنا بنسميها ايه؟ بنسميها النيرف ديفنس. يبقى لو حبينا نحط تعريف للنيرف ديفنس هنقول هي عباره عن حاله مرضيه بتحصل فيها مشكله في الانر اير، اللي هو طريق مشترك ما بين الاير كوندكشن والبون كوندكشن. فنتيجه المشكله في الانر اير بيؤدي لحدوث مشكله في بيأثر على الاير كوندكشن والبون كوندكشن، الاتنين بيبقوا اقل من النورمال، ولكن مازال الاير اكبر من البون. طيب يبقى انا عندي تايبس اوف ديفنس. اتفقنا ان النورمال الاول عنده الاير اكبر من البون، بيسمع بودانه اكتر من اللي هو البونز الموجوده بتاعه السكال، تمام. طيب ولكن الشخص ده لو عنده conductive deafness يبقى هو عنده مشكله في الاير، فبالتالي هيسمع بالبون افضل من الاير. طب لو الشخص ده عنده نيرف ديفنس، يعني عنده مشكله في الانر اير، لا عنده مشكله في الانر اير، يبقى الاثنين هيتاثروا وهيكونوا اقل من النورمال، ولكن مازال الاير اكبر من البون. طيب تعالوا نشوف المقارنه اللي هي موجوده اصلا. انا عندي الكوندكتيف ديفنس قال ان هي disturbance in conduction of sound vibration to البازيلر membrane. انا عندي مشكله في توصيل موجات الصوت للبازيلر ممبرين. طب هو ايه البازيلر ممبرين ده؟ انا مش فاكره. البازيلر ممبرين ده الممبرين اللي كان موجود في الانر اير، يعني معنى كده ان هو عنده مشكله في توصيل موجات الصوت للانر اير. طب ليه انا مش عارفه اوصل للانر اير؟ نتيجه ان انا عندي مشكله اما في الاكسترنال او في الميدل اير، فبالتالي مش عارفه اوصل للمرحله اللي بعدها اللي هو الانر اير. في اي مرض عندي في الاكسترنال او في الميدل اير يعمل لي كوندكتيف ديفنس، وجايبه مثال عليه اللي هو اوتوسكليروزس. ايه الاوتوسكليروزس ده؟ احنا قلنا في الميدل اير كان بيبقى فيه 3 اوسيكلز كده موجودين، كانوا بيتحركوا، فهم اللي بيساعدوا في انتقال موجات الصوت وانها تروح يعني تتنقل للانر اير. اللي حصل بقى في الاوتوسكليروزس ان انا لقيت الاوسيكلز دي واقفه جنب بعض كده وثابته في مكانها مش راضيه تتحرك، فتيجي موجات الصوت تعدي من خلالها ما تعرفش تعدي، تلاقي في حاجه واقفه قصادها كده، فيحصل صعوبه في انتقال موجات الصوت ومش قادره انها توصل للانر اير، تمام. طيب
لو جينا نشوف الكرايتيريا، احنا قلنا الكوندكتيف ديفنس الشخص ده عنده مشكله في الاير، فبالتالي هنلاقي ان البون عنده هيسمع بيه افضل من الاير كوندكشن، او اللي هو كاتبه هنا اوسيكل كوندكشن. طب احنا ليه قلنا عليه اوسيكل؟ الاوسيكلز احنا عارفين انها موجوده في الميدل اير. طيب مين اللي كان بيعدي في الميدل اير؟ الاير كوندكشن. فلما نقول اوسيكل كوندكشن فنقصد بيه اللي هو الاير كوندكشن. يبقى أنا عندي الكوندكتيف ديفنس عنده البون افضل من الاير. تمام. والنقطه الثانيه دي هنسيبها هنقولها في اخر السكشن. طيب تاني حاجه اللي هو البرسبتيف او النيرف ديفنس. ايه المشكله اللي عنده؟ لقينا ان هو عنده disturbance في البرسبشن اوف الساوند ويفز والترانسميشن تو الكورتكس. والله انا عندي موجات الصوت بتتنقل من خلال الاكسترنال والميدل عادي جدا، بس انا مش فاهم موجات الصوت، البرين مش قادر يفهم موجات الصوت اللي واصله له. طيب مش قادر تفهمها ليه؟ اصلا انا عندي مشكله هنا من اول الانر اير كده، وانا عندي مشكله. والله يا اما عندي مشكله في الكوكيلا، او عندي مشكله في الكوكيلر نيرف، او ان انا عندي مشكله في البرين ذات نفسه اللي هو الجزء من البرين اللي كان مسؤول عن السمع اللي كنا بنسميه الاوديتري كورتكس. يبقى النيرف ديفنس بيحصل فيه ايه؟ بنلاقي ان هو بيحصل فيه دامج، يا اما في الاورجان اوف كورتي، اورجان اوف كورتي ده اللي كان موجود في الانر اير، يا اما في الكوكيلر نيرف اللي هو النيرف اللي بيوصل موجات الصوت، يا اما الاوديتري كورتكس الجزء من البرين اللي كان مسؤول عن استقبال موجات الصوت. فعشان كده ايه اللي حصل؟ بقى عندي مشكله في فهم موجات الصوت وانتقالها للكورتكس. تمام. طيب ايه الكريتيريا بتاعتي؟ احنا قلنا ان النيرف ديفنس بيبقى عنده نقص في الاثنين، اللي هو البون كوندكشن والاير كوندكشن، الاثنين اقل من النورمال، ولكن مازال الاير اكبر من البون. صح كده؟ وبرده تاني نقطه دي هنسيبها وهنقولها في اخر السكشن. يبقى احنا كده خدنا اول موضوعين اتكلمنا عنهم. يعني ايه اصلا الديفنس؟ وقلنا ان هو ممكن المشكله في السمع دي تتم بشكل بارشال او كومبليت. وخدنا تاني حاجه اللي هو التايبس اوف ديفنس. عرفنا ان احنا عندنا حاجتين، الكوندكتيف ديفنس وده انا عندي مشكله فيه في الاير كوندكشن، فبالتالي البون عندي اقوى من الاير. وتاني مشكله اللي هي النيرف ديفنس، ان انا عندي مشكله من اول الانر اير سواء في الكوكيلا او الكوكيلر نيرف او في الكورتكس، وده بيأثر على الاير كوندكشن والبون كوندكشن في نفس الوقت، ولكن مازال الاير اكبر من البون. هندخل على اخر حاجه معانا اللي هو الهيرنج تيست. الهيرنج تيست او اختبارات السمع. انا دي بستخدمها ليه؟ والله بستخدمها علشان اشوف هل الشخص اللي قدامي ده نورمال ولا عنده مشكله في السمع. لو لقيت ان هو نورمال خلاص يا عم الحاج انت كويس ما عندكش حاجه اتفضل روح. طب لو لقيت ان هو عنده ديفنس، لا انت كده هتقعد معانا شويه لحد ما نعرف ايه هو التايب اوف ديفنس اللي عندك عشان نقدر ان احنا نعالجك. يبقى الايم اوف هيرنج تيست حاجتين، ان احنا نعرف اذا كان في ديفنس ولا لا. طب لو كان في ديفنس نحدد ايه هو التايب اوف ديفنس علشان نقدر ان احنا نعالجه. طيب ايه التستات اللي احنا هنستخدمها؟ قسمناها لمجموعتين. مجموعه فيهم بتعتمد على الشوكه الرنانه اللي هو التيونينج فورك تيست، وده عباره عن 3 تستات: الفيبر تيست، ريني تيست، والشاوبك تيست. هما كلهم الماني فيعني عذرا عن النطق. تمام. يبقى اول مجموعه اللي هي مجموعه اللي هي تيونينج فورك تيست. تاني مجموعه اللي هي بتعتمد على جهاز اسمه الاوديوميتر، وده اللي احنا هنشوفه في اخر السكشن. طيب تعالوا كده نشوف الشوكه الرنانه. الشوكه الرنانه لقينا انها عباره عن 3 اجزاء. الجزء الاولاني ده اللي هو الدراعات بتاعه الشوكه، وده الجزء المسؤول عن الاهتزازات. طيب احنا هنمسك دلوقتي شوكه منين؟ هنمسكها من الجزء الثاني اللي هو الستيم اوف تيونينج فورك، دي المنطقه اللي احنا المفروض هنمسك منها الشوكه. طيب تالت منطقه اللي هي البيز او اللي هي القاعده بتاعه الشوكه، ده لو احنا مثلا عايزين نعمل التجربه دي او هنحط الشوكه على الفورهيد. طب هنحطها من انهي جزء بالظبط؟ من البيز بتاع الفورك ده. تمام. وهنشوف له صوره دلوقتي. معلومه بس بسيطه، ما ينفعش حد بيعمل التجربه يقوم يمسك الشوكه من الارمز بتاعتها. ليه؟ احنا قلنا ان الدراعات دي هي المنطقه اللي بتهتز اصلا. طيب الاهتزازات دي بتبقى بسيطه قوي. طب دلوقتي حد امسكها بايده فخلاص الاهتزازات دي هتقف، وبالتالي انا ما بقاش عندي تيست اصلا. تمام. عايز تمسكها تعالى امسك الشوكه من تحت خالص من عند الستام. طيب انا شايفه دلوقتي قدامي شوك كتير قوي، هو ايه ده؟ لقينا ان الشوك دي بتبقى مقاسات، وكل مقاس من دول بنلاقي ان هو بيعبر عن تردد معين على حسب تردد الصوت اللي انا عايزه اختبره. طيب تعالوا بقى نشوف ايه هي التستات بتاعتنا. قلنا اول تيست معانا اللي هو الفيبر تيست. كل تيست من دول انا عايزه اعرف عنه 3 حاجات. اول حاجه ايه هو الغرض منه، تاني حاجه احنا بنعمله ازاي اصلا، تالت حاجه ايه الريزلت اللي احنا حصلنا عليها. طيب
احنا قلنا في الاول ان موجات الصوت بتتنقل لنا بطريقين، يا اما عن طريق الهواء وده اللي احنا سميناه اير كوندكشن، يا اما عن طريق البون وده اللي احنا سميناه البون كوندكشن، صح كده؟ طيب التست ده هيختبر مين فيهم؟ هيختبر البون كوندكشن، فاحنا مش هنجيب سيره الاير في التست ده خالص، تمام؟ طيب هيعمل ايه التست ده؟ التست ده هيشوف لي الشخص اللي قدامي ده بيسمع عن طريق البون افضل في الرايت اير ولا في الليفت اير. طيب يبقى كده ده الغرض بتاع التست. طيب هنعمله ازاي؟ والله احنا هنجيب الشوكه الرنانه بتاعتنا ونخبطها في سطح، وبعد كده هيحصل اهتزازات، هنقوم جايبينها وحاطينها على الفور هيد او بون موجود في السكال، تمام كده؟ طيب بعد كده هنقول للبيشنت انت سامع حاجه؟ هيقول لي اه يا دكتوره انا سامع صوت في ودني اليمين ودني الشمال. هنقول له طيب تمام حلو قوي، اول ما الصوت ده يختفي قول لي على طول. طيب خلاص تمام اتفقنا. يا دكتوره الصوت اختفى في ودني اليمين ودني الشمال في نفس الوقت. طيب كررها تاني كده، الصوت اختفى في ودني اليمين ودني الشمال في نفس الوقت. يعني معنى كده ايه؟ يعني معنى كده الشخص ده عنده البون بتاع الرايت اير والبون كوندكشن بتاع الليفت اير الاتنين متساويين، علشان كده خلصوا في نفس الوقت، صح كده؟ طيب نستنتج من كده ايه؟ والله لو ده البون هنا بيساوي البون في الليفت يبقى بس الشخص ده نورمال، البون كوندكشن بتاعه نورمال، ما عندوش اي مشكله. يبقى ده كده الاحتمال الاول. طيب الاحتمال التاني، قال لي يا دكتوره انا الصوت عندي خلص في ودني اليمين الاول بس انا سامعه في ودني الشمال، وفضل شغال معايا شويه وبعدها خلص في ودني الشمال. يبقى معنى كده ايه؟ هو عنده الصوت خلص في ودنه اليمين بس لسه شغال في ودنه الشمال، وفضل شغال شويه وبعد كده قام وقف. يبقى نستنتج من كده ايه؟ نستنتج من كده ان الشخص ده عنده البون كوندكشن بتاع الرايت كان اصغر من البون كوندكشن بتاع الليفت، صح كده؟ طيب ايه المشكله اللي عند البيشنت ده ممكن تخلي البون كوندكشن بتاع الرايت اصغر من الليفت؟ فكروا كده. هو انا مش عارفه ليه، مش عارفه، اصل انا مش عارفه هي مين فيهم النورمال. يعني احنا قبل كده كنا بنقعد نقارن البون كوندكشن بالنورمال، طيب انا دلوقتي انا مش عارفه هي مين فيهم الودن النورمال اصلا. هنعمل ايه؟ ولا نعمل اي حاجه، هنفترض. يعني ايه؟ يعني احنا هنحط عندنا احتمالين. الاحتمال الاولاني ان ممكن الرايت اير هي اللي تبقى نورمال، وساعتها هنلاقي ان الليفت اكبر من النورمال، وده هيعمل لي مرض معين. او الاحتمال التاني ان احنا هنحط الليفت اير هي اللي نورمال، وساعتها هنلاقي ان الرايت اقل من النورمال، وده هيعمل لي مرض تاني. طيب تعالوا نشوف كده. احنا قلنا ايه؟ احنا قلنا ان الرايت اقل من الليفت. طيب الاحتمال الاول قلنا ايه؟ قلنا ان احنا هنفترض ان الرايت هي اللي نورمال، دي هي اللي نورمال. طيب لما الرايت تبقى نورمال استنتجنا من كده ايه؟ استنتجنا من كده ان الليفت اكبر من النورمال. طيب امتى يا ولاد بنقول ان البون كوندكشن اكبر من النورمال؟ البون اكبر من النورمال، لا خلاص كده بقت سهله، ده في حاله واحد عنده كوندكتيف ديفنس. يبقى الاحتمال الاول ان الشخص ده عنده كوندكتيف ديفنس في الليفت اير. طب لما الشخص كان عنده كوندكتيف ديفنس في الليفت اير سمع بشكل افضل فين؟ في الرايت اير اللي هي نورمال ولا الليفت اير اللي هي عنده فيها مشكله؟ لا سمع افضل في الليفت اير اللي هي عنده فيها مشكله. يبقى الاحتمال الاول ان الشخص ده كان عنده conductive deafness في الليفت اير، وساعتها هيسمع بشكل افضل في الودان اللي عنده فيها المشكله. ده كده الاحتمال الاول. طيب الاحتمال التاني، ادي الرايت اصغر من الليفت. الاحتمال التاني ان الليفت هي اللي نورمال. لما الليفت تبقى هي اللي نورمال يبقى معنى كده ايه؟ يبقى معنى كده ان الرايت اقل من النورمال. طيب امتى يا ولاد بنقول ان البون كوندكشن اقل من النورمال؟ البون كوندكشن اقل من النورمال ده لو واحد عنده نيرف ديفنس، يبقى الشخص ده عنده نيرف ديفنس في الرايت اير. طيب حلو قوي، هو الشخص لما كان عنده نيرف ديفنس في الرايت اير سمع بشكل افضل فين؟ في الودن اللي هي فيها المشكله اللي هي الرايت ولا الليفت اللي هي نورمال؟ لا سمع بشكل افضل في الليفت اللي هي نورمال. يبقى الاحتمال التاني ان الشخص ده هيكون عنده نيرف ديفنس
وساعتها هيسمع بشكل افضل في الودن اللي هي انهي النورمال. طيب تعالى نشوف كده الكلام المكتوب. يبقى انا عندي فيبر تيست ده بيعمل كومباريزون للبون كوندكشن في البوس اير. طيب عملنا التست ده ازاي؟ ان احنا جبنا الشوكه وحطيناها على السنتر اوف الفورهيد او اللي بنسميه الفورتكس عشان نقيس البون كوندكشن. الريزلت اللي حصلنا على 3 نتائج. قلنا يا اما البون بتاع الرايت بيساوي الليفت، ولما نلاقيهم ايكوال يبقى كده الشخص ده نورمال ما عندوش حاجه، او ان احنا حطينا احتمال تاني ان الليفت كانت اكبر من الرايت، وقلنا ده ساعتها هنفترض افتراضين، يا اما الليفت اللي نورمال يا اما الرايت اللي نورمال، وطلعنا بنتيجتين. النتيجة الأولى إن الشخص ده كان عنده conductive deafness في الليفت، وكان بيسمع بشكل أفضل في الليفت برضو اللي هي عنده فيها مشكلة. يبقى لو عنده conductive deafness بيسمع بشكل أفضل في الديسيزد ear. أما الاحتمال التاني إن هو كان عنده nerve deafness في الرايت ear، وكان بيسمع بشكل أفضل بالنورمال ear اللي هي الليفت. صح كده؟ طيب لما يكون عنده نيرف ديفنس ويسمع بالنورمال اير، لما يكون عنده نيرف ديفنس في الرايت ويسمع بشكل افضل في النورمال اير، دي حاجه طبيعيه، ما طبيعي هنسمع بالودان السليمه. ولكن اللي مش طبيعي ان شخص يكون عنده كوندكتيف ديفنس ويسمع بالودان اللي عنده فيها برضه كوندكتيف ديفنس. هو ده حصل ازاي؟ تعالى كده نفتكر معلومه. كنا بنقول ان الهواء عندنا، الصوت سوري عندنا، احنا عندنا ادي الاكسترنال ودي الميدل ودي الانر اير. كنا بنقول ان الصوت بيعدي بطريقين، يا اما الاير كوندكشن وده كان بيعدي من خلال الاكسترنال والميدل لحد ما يروح للانر، والطريقه التانية اللي هو من خلال البون وده كان بيعدي بشكل دايركت للانر. طيب هنمسك دلوقتي الاير كوندكشن. دلوقتي موجات الصوت بتعدي من خلال الهواء. هل الصوت اللي انا عايز اسمعه ده هل بيعدي لوحده ولا في صوت حواليا؟ مش في صوت عربيه معديه وفي صوت حد بيتكلم وفي صوت حد بيزعق جنبي؟ طب مش كل دي اصوات بتشوشر على الصوت؟ ده في نايس حواليا. فبنلاقي ان الصوت اللي بيتنقل عن طريق الهواء بيمشي معاه مين؟ بيمشي معاه شويه نايس كده. طيب عن طريق البون هل في شويه نايس بتعدي من خلال البون؟ لا مفيش نايس ولا حاجه. طيب احنا عملنا ايه في الشخص اللي عنده conductive deafness؟ الشخص اللي عنده conductive deafness احنا قفلنا الاير كوندكشن، فلغينا النايس اللي موجودة، ومشينا الصوت من خلال البون اللي هو ما كانش فيه نايس. فعلشان كده ايه بقى بيسمع بشكل افضل في الودن اللي فيها المشكلة اللي هي الديسيزد اير. فهمنا كده؟ يبقى هنا بيقول لك الشخص اللي عنده conductive deafness ليه هيسمع بشكل افضل في الديسيزد اير؟ علشان انا في الديسيزد اير انا عندي هنا مشكله في الاير كوندكشن، فلغيت النايس اللي كانت موجوده معايا ومشيت موجات الصوت من خلال البون كوندكشن اللي ما كانش فيه نايس خالص. صح كده؟ طيب تمام، ده كده الاختبار الاول اللي هو الفيبر تيست. طيب انا عندي فيبر تيست ده انا استخدمته علشان اقارن البون كوندكشن، ما جبتش سيره الاير كوندكشن، يبقى هو كده مش دقيق. كمان انا قلت ده ممكن يكون عنده conductive deafness او عنده nerve deafness، فانا كده ما طلعتش بحاجه. طب هعمل ايه؟ نروح للاختبار اللي بعده اللي هو ريني تيست. ايه فكره ريني تيست ده؟ احنا في فيبر استخدمنا البون كوندكشن بس، ريني تيست هيجي يحل لنا المشكله ان هو هيقارن البون كوندكشن بالاير كوندكشن في نفس الودان. تمام؟ طيب هيعمل كده ازاي؟ هيقوم جايب برضو الشوكه ويقوم يخبطها في سطح، هيحصل اهتزازات، هنحطها على الماستايت بروسيس اللي ورا ودنا. يبقى احنا كده بنختبر مين؟ بنختبر البون كوندكشن. اول ما الصوت يخلص يعني البون كوندكشن ينتهي هنقوم ناقلين الشوكه ونحطها قدام ودنا. اول ما نحطها قدام ودنا يبقى احنا كده بنختبر مين؟ بنختبر الاير كوندكشن، ونشوف هل هو لسه سامع ولا خلاص مش سامع. طيب ايه النتائج اللي ممكن نحصل عليها؟ والله البيشنت اول ما دخل انا عملت التست عليه، وبعد ما الصوت خلص عند البون قمت نقلته قدام ودانه على طول. قلت له ها يا بيشنت انت سامع صوت ولا مش سامع؟ قال لي لا يا دكتوره انا مش سامع حاجه. متاكد يا بيشنت؟ انا متاكد. يعني معنى كده ايه؟ معنى كده ان الشخص ده كان عنده البون اكبر من الاير، فلما نقلت الشوكه قدام ودانه ما بقاش سامعها. طيب امتى يا ولاد كنا بنقول ان الشخص يكون عنده البون اكبر من الاير؟ فكروا. ده في حالة الكوندكتيف ديفنس. يبقى الاحتمال الأول إن الشخص ده يكون عنده كوندكتيف ديفنس. طيب الاحتمال التاني
والله يا دكتورة انت اول ما نقلت الشوكة من عند البون بتاعي، من عند البون بتاعي ووديتيه قدام وداني، لا انا لسه انا سامع صوت شغال، سامع صوت شغال، يعني عنده الاير اكبر من البون. طيب هو احنا امتى كنا بنقول ان الاير اكبر من البون؟ كنا بنقولها في احتمالين، يا اما الشخص ده كان نورمال فعنده الاير اكبر من البون، او ان الشخص كان عنده نيرف ديفنس اصلا، فساعتها هيكون عنده الاير والبون الاتنين اقل من، كانوا الاتنين يعني بيحصل فيهم لص، ولكن مازال الاير اكبر من البون. طب احنا كده ايه اللي حصل؟ احنا كده في الرينيه تيست مش قادرين نفرق ما بين هل هو شخص نورمال ولا هو عنده نيرف ديفنس. طيب نتاكد ازاي؟ ان احنا ندخل على التيست اللي بعده اللي هو الشاوباك تيست. بس تعالوا نقرا الكلام الاول. انا عندي رينيه تيست بيعمل ايه؟ بيعمل كومباريزون ما بين البون كوندكشن والاير كوندكشن في نفس الودان. الطريقه ان هو بيحط البيز بتاع الشوكه، بيحطها على الماستايد بروسيس علشان نختبر البون كوندكشن لحد ما الصوت يختفي، وبعد كده نحطها قدام ودنا على طول علشان نختبر الاير كوندكشن. النتائج اللي انا حصلت عليها 3 حاجات. اول حاجه ان انا لقيت ان البون بتاعي كان اكبر من الاير، وساعتها قلت ان الشخص ده عنده conductive deafness، فلما هنقلها قدام وداني انا مش هسمع صوت خالص، صح؟ لانه عنده البون اكبر من الاير. الاحتمال التاني ان هو كان عنده الاير اكبر من البون، فهو سمع صوت، فساعتها يا اما يكون شخص نورمال او شخص عنده نيرف ديفنس، انا مش عارفه احدد. هحدد ازاي؟ هحدد من خلال التست اللي بعده اللي هو الشاوباك تيست. طيب ايه فكره التست ده؟ هنلاقي ان شبك تيست احنا بنجيب التستات اللي فاتت احنا كنا بنعتمد على شخص واحد بس اللي هو البيشنت. فاحنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هنجيب شخص نورمال وهنجيب البيشنت ده وهنقارنهم الاتنين ببعض. هنقارن ايه؟ هنقارن البون كوندكشن بتاع البيشنت بالبون كوندكشن بتاع الشخص الاكزامينر اللي هو المفترض ان هو نورمال. تمام؟ طيب هنعمل كده ازاي؟ هنجيب الشوكة ونخبطها في السطح، هنلاقي انها هيحصل اهتزازات، وهنقوم نمسكها ونحطها عند الماستايد بروسيس اللي موجود ورا ودان البيشنت لحد ما الصوت يخلص خالص. واول ما يخلص هنقوم ننقله عند الاكزامينر اللي هو النورمال ونسأله هل انت سامع صوت ولا مش سامع، ونسجل النتيجة. وبعد كده نقوم جايبين الشوكة مرة تانية ونخبطها في السطح، هيحصل اهتزازات. المرة دي هنبدأ من عند الاكزامينر ونحطها عند الماستايد بروسيس بتاعه ونشوفه سامع صوت. سامع صوت. اول ما يخلص نقوم ماسكين الشوكة وننقلها للبيشنت ونشوفه سامع ولا مش سامع، ونكتب برضو النتائج اللي احنا حصلنا عليها. فبنلاقي النتائج اللي احنا ممكن نحصل عليها حاجة من التلاتة. احنا قلنا الاكزامينر ده شخص نورمال، تمام؟ فيا اما ان انا لقيت ان البيشنت كان بيساوي النورمال، او اللي هو بيساوي الاكزامينر بقى، بيساوي الاكزامينر. الاحتمال التاني ان انا لقيت ان البيشنت البون كوندكشن بتاعه كان اكبر من الاكزامينر اللي هو اكبر من النورمال. الاحتمال الثالث ان انا لقيت ان البون كوندكشن بتاع البيشنت كان اصغر من النورمال او اللي هو الاكزامينر. هل في حد عنده احتمال رابع؟ مفيش، هما دول الثلاث احتمالات. طيب نمسك واحد واحد كده. انا عندي لو البيشنت بيساوي الاكزامينر يبقى استنتجت من كده ايه؟ الاكزامينر نورمال، فالبيشنت هو كمان هيبقى نورمال. طيب ده كده الاحتمال الاول. طيب الاحتمال الثاني ان انا لقيت البيشنت البون كوندكشن بتاعه اكبر من النورمال. البون اكبر من النورمال يبقى معنى كده ان هو عنده conductive deafness. طيب الاحتمال الثالث ان انا لقيت البون كوندكشن بتاع البيشنت كان اصغر من البيشنت، اصغر من الاكزامينر اللي هو اصغر من النورمال، يبقى معنى كده ان هو عنده nerve deafness. يبقى كده دول الثلاث احتمالات بتوعي. طيب تعالوا نشوف الكلام. يبقى شاوباك تيست بيعمل ايه؟ بيعمل كومباريزون للبون كوندكشن ما بين البيشنت والشخص النورمال اللي هو الاكزامينر. الطريقه ان احنا بنحط البيس بتاعه الفورك دي على الماستايد بروسيس اللي موجود ورا ودنا لحد ما الصوت يختفي تماما، وبعد كده ننقلها للماستايد بروسيس بتاع الاكزامينر، وبعد كده نقوم نكرر التجربه تانية بس نبدا من عند الاكزامينر الاول وننقلها للبيشنت. حصلنا ساعتها على 3 نتائج. اول نتيجه كان ان البيشنت بيساوي الاكزامينر، الاتنين متساويين،
فساعتها الاكزامينر مش هيسمع اي صوت بعد البيشنت لانهم الاتنين خلصوا مع بعض اصلا، فساعتها الشخص ده هنقول ان هو نورمال. الاحتمال التاني ان انا هلاقي البون كوندكشن بتاع البيشنت اكبر من الاكزامينر اللي هو اكبر من النورمال، وساعتها هيكون عنده conductive deafness. او الاحتمال التالت ان البون بتاعه هيبقى اقل من النورمال، وساعتها هنقول ان هو عنده nerve deafness. من خلال الثلاث تيستات اللي انا قلت عليهم اللي هو الفيبر والرينيه والشاوبك تيست، لو احنا الطبيعي ان احنا بنعمل الثلاث تيستات دول ورا بعض، من خلال النتائج اللي احنا بنحصل عليها نقدر نحدد الشخص ده عنده انهي مشكله بالظبط. تمام. كده احنا خلصنا المجموعه الاولى اللي هي بتعتمد على الشوكه الرنانه. عايزين نتاكد هل احنا فهمنا ولا لا، فهنجيب كام سؤال كده. دلوقتي انا قدامي صورتين، كل صوره فيهم هنلاقي انها بتعبر عن تيست معين. ولنفرض الصوره الاولانيه دي انا لقيت ان هو ماسك الشوكه وحاططها على بون، يبقى معنى كده بيقيس البون كوندكشن. مين اللي كان بيقيس البون كوندكشن؟ ده اللي هو الفيبر تيست. يبقى سواء ان هو حاطط الشوكه بالوضع ده او حاططها على الفور هيد من هنا، هو برضو بيعمل نفس التيست اللي هو فيبر تيست. طيب التاني لقيت ان هو حاطط الشوكه مره على الماستويد بروسيس ومره حاططها قدام وداني، يبقى هو بيقيس مره البون ومره الاير، يبقى ده كده الرينيه تيست. طيب تعالوا نشوف الاسئله. السؤال الاول، التست in figure 1 is called. التست الاولاني ده عباره عن ايه؟ ده اللي هو الفيبر تيست. طيب نركز هنا بقى. the patient heard in right ear better than left ear. يبقى معنى كده ايه؟ ان هو كان عنده البون بتاع الرايت افضل من البون بتاع الليفت. يبقى معنى كده نستنتج ايه؟ نستنتج ان احنا عندنا البون كوندكشن بتاع الرايت اير اكبر من الليفت اير. نحط الاحتمالين بتوعنا ان مره الرايت هي اللي نورمال ومره الليفت هي اللي نورمال. فيا اما يكون عنده conductive deafness وساعتها هيسمع بالديسيزد اير، او ان هو يكون عنده nerve deafness وساعتها هيسمع بالنورمال اير. هو هنا بيقول لي الرايت اير اخبارها ايه. فاحنا هنعمل ايه علشان ما نتلخبطش؟ احنا هنكتب النتائج وهنكتب الرايت اير والليفت اير، وبعد ما هنحصل على النتائج هنقول امتى الرايت اير لما يبقى عنده conductive deafness هل هيسمع بيها هتبقى هي diseased ear ولا هتبقى النورمال، ولما يبقى عنده nerve deafness هل هتبقى هي النورمال اير ولا هتبقى الديسيزد اير. تمام. وهتلاقوا الاجابات موجوده في السلايد اللي بعدها على طول. طيب ده كده السؤال الاول. السؤال الثاني، التست ان فيجر 2 is called. ده اللي احنا قلنا عليه رينيه تيست. طيب ايه النورمال ريزلت اللي انا متوقعاها؟ اللي انا متوقعاه ان هو يكون عنده الاير اكبر من البون. يبقى لما هنقل الشوكه من ورا وداني هنقلها قدام وداني انا هسمع صوت، علشان ايه؟ الاير اكبر من البون، يبقى ده النورمال ريزلت. طيب السؤال الثالث، التست in which we compare between البون كوندكشن في البيشنت بشخص نورمال اللي هو الاكزامينر. ده اللي هو التست الثالث اللي كنا بنقول عليه شاوبك تيست. طيب الريزلت بيقول ان البيشنت مازال لسه سامع الفايبريشن بعد ما الاكزامينر خلص في الرايت اير. يبقى نستنتج من كده ايه؟ نستنتج من كده ان هو كان عنده البون كوندكشن بتاع البيشنت كان اكبر من النورمال، يبقى الشخص ده عنده ايه؟ عنده conductive deafness. تمام. طيب كده احنا نكون خلصنا المجموعه الاولى. يا ريت واحنا بنحل الاسئله بتاعتها يعني نحلها بهدوء كده، ورقه وقلم، ونكتب ان كل نتيجه احنا بنحصل عليها. الموضوع ممكن يبان في الاول بيلخبط، بس مع الوقت هيبقى الموضوع بسيط قوي، وان شاء الله مش هيحصل لخبطه يعني ولا اي حاجه. تمام. طيب هندخل على تاني تيست معانا اللي هو الاوديوميتر. تاني جهاز معانا اللي هو الاوديوميتر، وده يعتبر اسهل كتير قوي من التستات اللي فاتت وما فيهوش لخبطه يعني ان شاء الله خالص. طيب ايه فكره الجهاز ده؟ فكره الجهاز ان هو انا احيانا بيجي لي ناس مثلا يقولوا انا عندي مشكله في السمع، فانا ببقى عايزه اعرف هل الشخص ده عنده مشكله في سماع كل الاصوات ولا عنده مشكله في سماع بعض الاصوات. فبعمل ايه؟ بقوم حاطاه جوه كابينه كده معزوله مفيش نويس او اي حاجه، وعن طريق الجهاز اللي قدامي ده بقعد اغير في التردد بتاع الاصوات واقعد اغير في شدته، واشوف هل الشخص اللي قدامي ده سامع ولا مش سامع، واقوم مسجله النتائج عندي. طيب هنعملها ازاي؟ اول حاجه احنا هنجيب شخص نورمال عادي ما عندوش اي مشاكل ونقوم مدخلينه جوه الكابينه، وبعد كده هنقعد نمسك تردد كل صوت كده ونقعد نغير في الشده بتاعته. احنا عارفين ان الاصوات عندنا بتنقسم لثلاث انواع. في موجات عندنا بتبقى موجات تحت السمعيه، الصوت فيها بيبقى ضعيف قوي لدرجه ان انا اصلا مش سامعاه،
وفي موجات بتبقى سمعيه، دي اللي انا اقدر اسمعها عادي. وفي موجات فوق السمعيه الصوت فيها بيبقى عالي جدا لدرجه برضو ان انا مش قادره ان انا اسمعها. فبنعمل ايه؟ بنمسك كل تردد ونقعد نغير في الشده بتاعته. وليكن مثلا التردد الصوت اللي هو تردده 50، نقعد نغير في الشده بتاعته. 10، لا انا لسه مش سامع. 20، مش سامع. 30، لا انا بدات اسمع. يبقى معنى كده ايه؟ معنى كده ان الصوت اللي تردده 50 علشان اقدر ان انا اسمعه لازم يكون شدته 30، ده لو انا شخص نورمال. طيب نجرب تردد تاني اللي هو اللي بعده 100، ولنفرض 100 مثلا. نقعد برضو نغير في شدة الصوت. 10، 20، 30، 40، لا انا بدأت اسمع اهو عند 40. يبقى الصوت اللي تردده 100 علشان اقدر اسمعه لازم يكون عند 40. اقل من 40 لا هتبقى موجات تحت السمعية، مش هقدر ان انا اسمعها. وهكذا في كل الترددات لحد ما هينتج عندي محور كده او رسمة بيانية. من الرسمة البيانية دي بتعبر لي عن شخص ايه؟ عن شخص نورمال. فلما يجي لي شخص يقول لي ان انا عندي مشكلة في السمع، هقوم مدخلاه برده جوه الكابينة واقعد اغير له فيه التردد والشدة بتاعة الصوت دي. تمام؟ وبعد كده هيطلع لي رسمة بيانية برده، هقوم مقارناها بالرسمة البيانية بتاعة الشخص النورمال ونشوف ايه هي المشكلة اللي ممكن تكون عنده. تمام؟ طيب، حاجة بس بسيطة. انا هنا وانا بختبر الاصوات انا بختبر النوعين من النوعين بتوع انتقال الموجات الصوتيه. بختبر الاير كوندكشن والبون كوندكشن. ازاي؟ يعني انا مره بحط الهيدفون، مره بحطها على ودانها، فانا كده بختبر الاير كوندكشن بتاعها. والمره التانية بقوم حطاها ورا ودانها عند الماستايت بروسيس، فانا كده بختبر البون كوندكشن بتاعها. فاحنا لما هنيجي نبص على الرسمه مش هنلاقي محور واحد، لا ده احنا هنلاقي محور فوق ومحور تحت كده. واحد فيهم هيكون بيعبر عن الاير كوندكشن والتاني هيعبر عن البون كوندكشن. تمام؟ طيب تعالوا نشوف كده. الاول ده عباره عن ايه؟ الاوديوميتر ده عباره عن جهاز بلان هو بيطلع لي اصوات مختلفه في التردد والشده. مبدئيا التردد الصوت ده عباره عن الصوت هل هو تخين ولا رفيع، يعني صوت بنت ولا صوت ولد. طيب الانتنسيتي ده اللي هو الشده، هل هو صوت عالي ولا صوت واطي. تمام؟ طيب وبنختبر بيه الاير كوندكشن والبون كوندكشن عادي. وبنلاقي ان اقل صوت احنا عملناه اللي هو المحور اللي احنا عملناه خالص ده كان اقل شدة صوت ممكن ان احنا نسمعها، ده اللي احنا بنسميه الزيرو انتنسيتي ليفل. يبقى يعني ايه زيرو انتنسيتي ليفل؟ ده اقل شدة صوت للترددات المختلفة يقدر الانسان ان هو يسمعها. تحت الشدة دي انا ما اقدرش اسمع اي حاجة. تمام؟ طيب بنلاقي ان احنا بنختبر طبعا فريكونسيز مختلفة، ترددات مختلفة. بنلاقي ان الجهاز اللي احنا بنستخدمه اسمه الاوديوميتر، ولكن الرسمه البيانيه اللي انا هوريها لكم دلوقتي ده اللي هو اسمه الاوديوجرام. تمام؟ طيب الهيرنج لوس بنلاقي ان احنا بنعبر عنه بالديسيبل، وده هنشوفه دلوقتي على الرسمه. تعالوا كده نشوفها. دلوقتي انا عندي رسمه بيانيه، عايزين الاول كده نفسر ايه اللي احنا شايفينه قدامنا. مبدئيا اول حاجه هنبص عليها اللي هو المحور الافقي والمحور الرأسي. المحور الافقي هنا بيعبر عن ايه؟ بلان هو بيعبر عن التردد بتاع الصوت الفريكونسي بالهرتز. والمحور الرأسي بيعبر عن شدة الصوت، او هنا سهلها اكتر وخلاها مقدار الفقدان في شدة الصوت. تمام؟ بوحدة بتاعته اللي هو الديسيبل. وادي عندي اهو المحورين اللي اتفقنا عليهم. واحد فيهم اللي هو الاكس ده اللي هو الاير كوندكشن، والاو ده اللي هو البون كوندكشن. كده احنا قلنا البيانات اللي موجودة على الرسمة. طيب تعالوا بقى نشرح الرسمة كده. انا شايفه ايه قدامي؟ احنا هنمسك تردد وليكن التردد اللي هو 125. ايه مقدار الفقدان في الصوت بتاعك؟ احنا لقينا ان الصوت اللي تردده 125 مقدار الفقدان صفر، والصوت اللي تردده 500 مقدار الفقدان صفر برضو، 2000 صفر. يبقى معنى كده ايه؟ معنى كده ان الشخص ده ما عندوش فقدان في اي شدة صوت، هو زيه زي النورمال بالظبط. فمعنى كده ايه؟ معنى كده ان الشخص ده نورمال. يبقى احنا عرفنا منين ان هو نورمال؟ ان احنا جينا نبص على المحور بتاعه لقينا ان هو موجود ناحيه الايه؟ ناحيه الصفر، يعني ما عندوش مقدار فقدان خالص في شده الصوت بتاعه. تمام؟ طب انا لقيت دلوقتي محور فوق ومحور تحت، قلنا واحد فيهم الاير والتاني البون. بيبقى ليهم ترتيب معين؟ ده ليهم ترتيب معين. احنا من اول المحاضره عمالين نقول الاير اكبر من البون، الاير اكبر من البون. طب انا اعرف منين على الرسمه ان الاير اكبر من البون؟ والله المحور اللي موجود ناحية فوق يبقى هو اللي أكبر،
انا هنا في الرسمه نسيت اقولها معلش، ان انا عندي الاكس هو كاتبها الاير كوندكشن، بتعبر عن الاير كوندكشن، والاو بتعبر عن البون كوندكشن. فانا عندي الاكس ناحيه فوق، فانا لما اشوف الاكس ناحيه فوق اعرف ان الاير كده بقى ايه اكبر من البون. يبقى انا عندي كده الاير اكبر من البون، وكمان ما عنديش مقدار فقدان في اي شده صوت، يبقى الشخص ده نورمال. يبقى اول ما اشوف الرسمه دي الشخص ده نورمال. عرفت منين؟ عرفت من حاجتين. اول حاجه ان انا جيت ابص على مقدار الفقدان، لقيت ان هو صفر، ما عندوش فقدان خالص. طيب جيت اشوف الاير اكبر ولا البون، لقيت ان الاير اكبر من البون، ده كده بينطبق عليه الشرطين، يبقى هو شخص نورمال ما عندوش حاجه. طيب تعالوا نشوف رسمه تانية. ادي الرسمه دي، تعالوا نشوف الحاجات بتاعتنا اللي قلنا عليها. انا جيت ابص على اول حاجه، ده اللي هو الاير كوندكشن، وده البون كوندكشن. اوصفوا الرسمه. انا لقيت الاير كوندكشن موجود فين؟ موجود ناحيه ال50، يعني حصل فقدان في شده الصوت، يعني انا عندي الاير كوندكشن هنا في مشكله. طيب البون كوندكشن، لا البون كوندكشن انا لقيته عند الصفر، يعني مفيش فقدان في شده الصوت، يعني البون كوندكشن بتاعي سليم ما فيهوش اي حاجه. طيب مين المرض اللي كان عندي بيحصل فيه مشكله في الاير كوندكشن والبون كوندكشن كان سليم؟ ده كان الكوندكتيف ديفنس. طب الكوندكتيف ديفنس كان عنده حاجه تانية، كنا بنقول ان هو عنده البون اكبر من الاير. طيب تعالوا نختبرها كده. انا لقيت البون فوق والاير تحت، يبقى معنى كده ان البون اكبر من الاير، بس انا خلاص كده اتاكدت ان الشخص ده عنده كوندكتيف ديفنس. يبقى الكوندكتيف ديفنس عرفناها منين؟ من حاجتين. اول حاجه ان انا لما جيت ابص على الاير كوندكشن لقيت ان هو عنده مقدار في الفقدان، فعنده كده مشكله في الاير كوندكشن، ولكن البون كان عنده صفر، فمعنى كده ان هو نورمال ما حصلش فقدان ولا حاجه. يبقى الشرط الاول اتحقق، ان انا عندي مشكله في الاير كوندكشن والبون كوندكشن سليم. الشرط التاني ان البون اكبر من الاير، انا لقيت البون فوق والاير تحت، يبقى البون فعلا اكبر من الاير. طيب ايه النقطه بقى اللي احنا سيبناها هناك دي، اللي هي all frequencies are affected؟ تعالوا كده نشوف حاجه. انا عندي الصوت اللي هو تردده 125 ده، مقدار الفقدان كان كام؟ كان 50. طيب الصوت اللي تردده 1000 مقدار الفقدان كان 50 برضو. طيب ال8000 برضو كان 50. يعني معنى كده ايه؟ معنى كده ان كل الترددات بنلاقي ان مقدار الفقدان بتاعها ثابت، فعشان كده بنقول ان في حالة الكوندكتيف ديفنس الشخص ده بيبقى عنده all frequencies are affected، كل الفريكونسيز بنلاقي انها بتتأثر بنفس المقدار. تمام؟ طيب ده كده في حالة conductive deafness. طيب تعالوا نشوف حاجة تانية. انا عندي دلوقتي رسمة تانية اهي، تعالوا نوصفها. انا عندي ايه اللي حصل؟ احنا قلنا الاير كوندكشن اللي هو الاكس، لقيت ان الاير كوندكشن بيقل، والبون كوندكشن هو كمان بيقل، الاتنين بيقلوا. ولقيت كمان ان الاير الاكس هو اللي موجود فوق الاو، يبقى عندي الاير هو اللي اكبر من البون، والاتنين بيقلوا عن النورمال. يبقى معنى كده انا بوصف مين؟ بوصف النيرف ديفنس. طيب ايه النقطة برضو اللي احنا كنا سايبينها دي؟ تعالوا نشوف التردد. انا عندي هنا 125، مقدار الفقدان كان 10. طيب الصوت اللي تردده 1000، لا لقيت مقدار الفقدان بتاعه 30. طب الصوت اللي تردده 8000، مقدار الفقدان 70. ايه ده بيتغير. معنى كده ان انا عندي مش كل الفريكونسيز بنلاقي انها بتتاثر بنفس المقدار. ممكن تلاقي تردد بيتغير، تلاقي تردد بيتاثر، ممكن تلاقي تردد تاني نورمال، تلاقي تردد بيتاثر بمقدار كبير قوي، واحد تاني بيتاثر بمقدار صغير، يعني مش كلهم قد بعض. يبقى الحاله دي بتعبر عن النيرف ديفنس. يبقى تاني سريعا، انا قلت الرسمه دي اللي قدامي ده شخص نورمال. عرفت منين؟ ان انا عندي مقدار اللوس بتاعي كان صفر، وفي نفس الوقت لقيت الاير اكبر من البون. طيب الرسمه الثانيه، لا انا هنا لقيت في مقدار في الفقدان في الاير كوندكشن، ولكن البون كان سليم، وكمان لقيت البون اكبر من الاير، فعرفت ان انا في كوندكتيف ديفنس. الرسمه الثالثه انا لقيت الاثنين بيتاثروا، يعني الاثنين اقل من النورمال، ولكن مازال الاير اكبر من البون، يبقى انا كده بتكلم في النيرف ديفنس. طيب تعالوا كده نختبر. هنعدي ده دلوقتي. دي رسمه كانت موجوده في الداتا، تعالوا نشوفها كده. دلوقتي معلش عشان البيانات مش مكتوبه، هو المحور اللي فوق ده اللي هو بيعبر عن البون كوندكشن، واللي تحت ده اللي هو بيعبر عن الاير. هي موجوده في الداتا معاكم بس انا نسيت اكتبها هنا. طيب المهم، تعالوا كده نشوف ايه اللي احنا ملاحظينه على الرسمه. انا لقيت اول حاجه اللي هو الاير كوندكشن،
لقيت فيه مقدار في اللص ده واصل لحد 60، ده حصل في مقدار في الفقدان. كمان جيت ابص على البون كوندكشن، لقيت ان هو كمان بيقل، ده وصل لحد 30. يعني معنى كده ايه؟ انا لقيت ان انا عندي البون والاير، لقيت ان الاتنين حصل فيهم لص، الاتنين اقل من النورمال. بس يبقى انا كده عندي ايه؟ عندي نيرف ديفنس. طيب تعالوا كده نختبر الشرط التاني. مين اللي فوق ده؟ ده اللي هو البون، وده اللي هو الاير. يعني معنى كده ايه؟ معنى كده ان البون اكبر من الاير. ايه ده؟ البون اكبر من الاير، يبقى انا كده عندي conductive deafness. هو ايه الحيره دي؟ هو انا كده عندي نيرف ديفنس ولا كوندكتيف ديفنس؟ هو انت هتحير نفسك ليه؟ مش انت عندك نيرف ديفنس وكوندكتيف ديفنس؟ ما تقولي ان انت عندك ميكسد هيرنج لوس، يعني انت عندك الاثنين. يبقى احنا لما نشوف الرسمه دي ما نتلخبطش بينها بقى وما بين النيرف ديفنس اول ما نشوف الاثنين بيقلوا. لا، ده احنا نركز كده ونشوف هل البون اكبر من الاير فيبقى ميكسد، ولا الاير اكبر من البون فهيبقى نيرف ديفنس عاديه. يبقى الحاله دي بتعبر عن ايه؟ بتعبر عن الميكسد هيرنج لوس، اللي هو الاثنين حصل فيهم نقص. احنا كده وصلنا لاخر السكشن. يعني اتمنى اكون قدرت اوصله بطريقه كويسه. حاولت والله على قد ما اقدر ما يبقاش الموضوع رخم، بس يعني هو ممكن فيه شويه لخبطه، فخير ان شاء الله. خدنا ايه النهارده في السكشن؟ عرفنا يعني ايه اصلا الديفنس. ده معناه decrease في الهيرنج اكيوتي، سواء ان هو كان بشكل partial او complete. عرفنا التايبس اوف ديفنس كانوا اتنين، اللي هو الكوندكتيف ديفنس بيبقى فيه البون اكبر من الاير، والنيرف ديفنس الاتنين بيبقوا اقل من النورمال ولكن ستيل الاير اكبر من البون. عرفنا التستات اللي احنا ممكن نستخدمها. في تستات بتعتمد على الشوكه، اللي هو الفيبر تيست، الريني، والشاوبك تيست. الفيبر تيست كان بيختبر البون كوندكشن في البوس اير، وعرفنا الثلاث نتائج اللي بنحصل عليها. لو الشخص ده نورمال هنلاقي ان هو عنده الهيرنج بيبقى البون كوندكشن في البوس اير متساوي، ولكن لو هو عنده كوندكتيف ديفنس كان بيسمع في الودان اللي فيها مشكله افضل. لو عنده نيرف ديفنس كان بيسمع في الودان اللي هي نورمال. خدنا ريني تيست، قارنا ما بين الاير كوندكشن والبون كوندكشن، وعرفنا الطريقه بتاعه التيست، ولقينا الثلاث نتائج بتوعنا. في النورمال هنلاقي ان الاير عنده اكبر من البون، والنيرف ديفنس عنده الاير برضو اكبر من البون، فما عرفناش نفرق ما بينهم. ولكن الكوندكتيف ديفنس هنا كان عنده البون هو اللي اكبر من الاير، فما كناش بنسمع. لما بننقل الشوكه من عند الماستايد بروسيس قدام ودنا ما كناش بنسمع الصوت. واخر تيست خالص اللي هو الشاوبك تيست، وده كنا بنشوف البون كوندكشن ما بين الاكزامينر والبيشنت، وعرفنا برضو النتائج بتاعته. واخر حاجه خدناها اللي هو الاوديوميتر. ده بيعتمد على تغيير تردد الصوت وشدته. وعرفنا الثلاث نتائج بتاعته. اهم حاجه ما نتلخبطش ما بين اخر رسمه خالص اللي هي النيرف ديفنس والميكسد هيرنج لوس. بس كده احنا خلصنا. بالتوفيق يا شباب.